يا اهلا. تالت فيديو من فيديوهات الخلاصة عن الشعر وازاي نجهز شعرنا للعيد ونرطب ونطول ونفرد كمان الشعر قبل العيد من غير اي مكونات ضارة خالص ولا كيميائية. فيلا بينا نشوف الفيديو. مبدئيا كده استبدلي البلسم بتاعك او الكونديشنر بتاعك بحمام كريم، وكمان استبدلي انامل صوابعك او صوابعك بالفرشة دي، وصدقيني هتشوفي حل وحاجات رهيبة في شعرك بتحصل، وده عن تجربة. اول حاجة عايزة اقول لكم ان احنا روتين الشاور بتاعنا هنعمله كل يوم، مثلا في الاسبوع كل يوم 4، مثلا كل يوم 2. اهم حاجة ان احنا نخصص يوم في الاسبوع ده للشعر بتاعنا، لان احنا هنعمل فيه حاجات كتيرة جدا وهيفرق معانا على مدار الاسبوع كله. فتقريبا ان احنا يعني فاضل لنا 3 اسابيع مثلا على العيد. مثلا لو احنا بدأنا من اول ما نشوف الفيديو ده هيكون فاضل لنا 3 اسابيع على العيد. 3 اسابيع يعني 3 مرات هنعتني بشعرنا، ما تستهونيش بيهم ابدا. اول حاجه هتعمليها لما تاخدي تخشي شاور، لما تخشي تاخدي شاور، اوكي، هتعملي ايه؟ بلاش الميه السخنه الجامده قوي دي، حاولي ان انت تخليها دافيه بس على شعرك، لكن جسمك اعملي اللي انت عاوزاه، مفيش مشكله ان غلط، بس برضو براحتك، بس شعرك لا. طبعا اول حاجه هنعملها هنبلي شعرنا كويس جدا وفروه الراس، وهنمسك بقى الشامبو بتاعنا نحطه على فروه الراس كويس جدا، منه كميه كويسه، ونبدا ان احنا نفرد بقى، ونبدا نفرك كده بحركات دائريه بالشامبو. حاجه تانية واتكلمت عنها ان احنا لازم نعمل سكراب لفروه الراس، والسكراب ده بيكون بمكونين بس. المكون الاول الليمون، والمكون التاني او خل تفاح، يعني ليمون يا خل تفاح، والمكون التاني هو الكربونات الصوديوم، وده مكونين مهمين جدا. هناخد معلقتين من كربونات الصوديوم ونحط قدامهم معلقه ليمون ومعلقه ميه، وتبداي تفركهم كويس جدا جدا بعض، وتنزليهم بقى على فروه راسك كده بقطاره او باي حاجه، وبرده تفركي راسك كويس جدا بالاداه دي، او يعني ايه، باطراف صوابعك، مش بضوافرك، باطراف صوابعك، عشان ما تعوريش فروه الراس. الخطوه دي وتسيبيها شويه على راسك، يعني مش تعمليها بعد كده تغسليها على طول، وتسيبيها شويه. اتفرجي على ريحه شعرك بعدها. شعرك هيطول وهينعم، وكمان هتحسي ان شعرك بيتنفس، والله العظيم. لما انتوا عارفين لما انتوا بتعملوا كده، بتقعدوا تعملوا سكين كير روتين، فبتحسي ان بشرتك بتتنفس بعدها، فبتبقي مبسوطه قوي بالنتيجه. هتبقي مبسوطه بالنتيجه دي لما تعمليها على شعرك، اوكي تمام. تاني خطوه ان احنا هنستبدل البلسم بتاعنا او الكونديشنر بتاعنا بحمام الكريم، لان دي افضل حاجه تستخدميها على شعرك. انا بجرب في حاليا كل انواع حمام الكريم ده، اسمه نتائج حلوه قوي، نتائج طبيعيه، هو اسمه كده. وفي منه مكونات، في منه حمام كريم بانواع كتيره، ممكن تاخدوا سكرين شوت لو انتوا عايزين تاخدوه وتجيبوا منه الكيس من ده ب7 او ب7.5 حاجه زي كده. في زبده الشيا وجوز الهند. بصوا هو حلو جدا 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 للشعر، فاحنا هنعمل بيه ماسك لشعرنا كل اسبوع مره، فالموضوع مش مكلف تماما. انت عايزه 7 جنيه بس في الشهر، 7 جنيه بس في الاسبوع علشان تهتم بشعرك كويس. بعد ما نخرج لازم نسرح شعرنا، فبلاش نسرح شعرنا وهو كده من غير ما نحط عليه حاجه. حاولي تحطي عليه اي سيروم. السيروم ده انا بجربه الفتره دي، وان شاء الله اطلع لكم عنه ريفيو قريب، بس في حاجه فيه مش عجباني فنقلته في عبوه تانية علشان يكون سهل الاستخدام، وطبعا تعرفوا التفاصيل دي كلها في الريفيو عنه. ببدا ان انا احط السيرم ده على اطراف شعري، واللي اتبقى من ايدي بحطه كده على مقدمه الشعر، وببدا اسرح شعري كويس جدا. والحلو كمان في السيرم ده ان هو كمان بيحمي من اشعه الشمس الضاره، كمان بيحمي من الحراره. لو انت هتعملي سشوار او تنشفي شعرك بالسشوار، فهو هيحمي لك شعرك من اي حاجه ممكن تحصل له ضرر. في خطوتين تانيين، خطوتين دول مهمين جدا، والروتين مش هيكمل من غيرهم، وهي خطوه حمام الزيت اللي بيبقى قبل الشاور. تقدري تعمليه قبل الشاور، تقدري تعمليه بعد الشاور. ازاي بعد الشاور؟ يعني انت ممكن تحطيه وبعدين تغسلي شعرك لوحده براحتك خالص، لكن انت لازم تغسلي شعرك بعديه. فطبعا النقطه دي مهمه جدا جدا. ممكن تستبدليها بالخطوه الثانيه، وهو الماسك اللي هعمله معاكم دلوقتي في اخر الفيديو هتشوفوه. ماسك حلو جدا جدا الماسك ده، لان هو بيتحضر عن طريق مكونين فقط، والمكونين رخاص جدا ومش هيكلفوكي اي حاجه. اول مكون بذور الكتان، وهو هيظهر معاكم دلوقتي على الشاشه. بذور الكتان هنحط منه معلقتين 3 على حسب طول شعرنا، او على حسب الكميه اللي احنا حابينها، فاحنا مش عايزين نكتر، عايزين نستخدم الاستخدام ده لمده اسبوع بس، لان انت ممكن تحطيه على شعرك كل يوم عادي جدا. وبعدين هتحطي قدامه ميه
يعني لو حطينا مثلا 3 معالق ممكن نحط قدامها نص كوبايه ميه عشان يبقى تقيل، وهنبدا نغليه على النار كويس جدا وهيطلع لنا الجل اللي شايفينه قدامكم ده. وبعد كده تبداوا تحطوه بقى على شعركم بشكل لطيف جدا جدا، وتسرحوا شعركم بعدها عادي، او تحطوه على شعركم وهو جاف وبعدين تسرحوه، بعدين تلفوه طاقيه، او تعملوه مثلا بونيه عليه بونيه، وبعدين تروحوا سلطين السشوار من على البونيه من بره لو ما عندكمش بني حراري يعني. بجد يا جماعه الخطوه دي هيتغذى شعرك جدا جدا، وشعرك هيبقى مفرود وهيبقى بيلمع وشكله خطير، غير ان هو اصلا بيغذي الشعرايه وبيغذي فروه الراس، وغير ضار تماما بالشعر. وكمان ده مهم جدا للبشره، ممكن تحطيه على بشرتك، ودي نقطه مهمه. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم ويكون اسعدكم واستفدتم منه. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديوهات تانية جايه كتير، تجهيزاتنا للعيد وان شاء الله اقابلكم فيها. ما تنسوش تحطوا لي لايك للفيديو واشتراك في القناه، وتقولوا لي انا بتكلم بسرعه فعلا ولا لا، عشان في كذا تعليق بيقول لي انت بتتكلمي بسرعه، فمعلش بتكلم بسرعه، عايزه الحق اخلص علشان زين يعني وكده. ف باي باي.